وصباح الخير عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. بديت لكم الفيديو من الصباح، فقت، قلت ندير هكا شي فطير زوين، شهيت نفطر بالمسمن. صافي درت غير شي شوية كيف كتشوفوا، غير 7 المسمنات. صافي غادي نزرب عليهم دغيا، غادي نديرهم. وجدت واحد الكيكه راني دخلتها للفران. الفيديو ديال اليوم غادي يكون زوين زوين بزاف، غادي يكون فيه الجديد هكا في الدار عندي. شي حاجة شريتها للدار حتى الاخر ديال الفيديو غادي تشوفوها معايا. كنتمنى تعجبكم وانتم معايا في هذا الفيديو هذا. اي حاجة درتها اليوم غادي نشاركها معاكم كيف ما كانت، وخليكم معايا. ها هما المسمنات ديالي، شوفوا كيفاش كيجيو كيشهيو. درت فيهم ال vanille، عجنتهم بالزبده، كيجيو رائعين، كيجيو زوينين، جاو مورقين كيف كتشوفوا. صافي اللهم هكا كيعجبني انا نصاوبهم في الدار احسن ما نشريهم هكا من الزنقة، كيجوني زوينين وكتعرفي شنو كتاكلي. ايوا صافي غادي نخرج دابا الكيكه من الفران. ها هي الكيكه ديالتي طابت كيف كتشوفوا، درت فيها التفاح، جات ما شاء الله منفوخه، وفيها غير 2 بيضات البنات. هاد الكيكه هادي درت فيها غير 2 كيسان ديال الحليب، كاس ديال السنيده، نص كاس ديال الزيت، درت فيها ال vanille، صافي، و2 بيضات كيف كتشوفوا، و2 خمارات. صافي ومن الفوق درت ليها غير التفاح ودرت ليها كاوكاو هكا مهرمش. صافي دابا غادي نخليها تبرد وندوز ها المسمنات تا هما. غادي ندوز دابا نطيب قهيوه. صافي هنا من بعد ما فطرنا كيف كتشوفوا جيت جمعت الكوزينه، غسلت البوطه وجمعت الكوزينه، خليت الدنيا نقية وجات حويجات هكا باش غادي نخرج انا وراجلي. غادي نلبس هاد الجليلبه هادي سخونة كان جابتها ليا ماما من الدار البيضاء، زوينة الصراحة. وهاد السبادري هادي وكتشوفوني حاطاها تما، راه مازال ما لبستهاش، باقا جديدة يلا خديتها. غادي نلبس وغادي نخرج وها نتوما معايا. شحال زوين. 19 درهم. دوز به التفت. واعرة. شو هذا؟ الجمعة كلها دايرة 2999. 60000 ريال. شحال من كيلو؟ ها؟ 9 كيلو. شحال من كيلو؟ كاين زين يعني ديال مصر. شو هذا؟ سامسونج اللي غالية هي LG. كاندي. كاندي على حسب الماركة. حتى هي 9 الكيلو. على حسب الماركة. ها LG 7 على ايوا. ها LG شو شحال دايرة LG؟ على حسب ال qualité. 10 ونص. 7000. Responsable de la ménage de Dominique, merci. ايوا قولوا لي بالصحة والراحه. المهم شريت هنايا تلفازه 43 pouces، كانت عندي هادي 32 pouces، وخديت وحده كبيرة smart هكا، خدمناها، صوبنا لها الويفي وداكشي باش هكا نبقى نخدم فيها اليوتيوب، فيها كل شيء. حيدت هذيك الصغيرة ودرت في بلاصتها هاد الكبيره، وديك الصغيرة غادي نديها لبيت النعاس والكبيرة غادي نخليها في الصالون. والله يعطيكم حتى نتوما كاع اللي كتمناو يا ربي. ولا تفرجتوا وصلتوا حتى لهنايا، ما تنساونيش بالتشجيعات ديالكم ولا like ديالكم، وقولوا لي بالصحة والراحه. الله يعطيكم حتى نتوما ما كتمناو يا ربي. صافي خليت راجلي كيقاد في التلفازه، كي installer هكا في بلاصتها، وريقلها وكل شيء. صافي هنايا وجدت العشيوه، مشيت انا وجدت العشيوه، درت شوية ديال الروز، صوبت هنايا قطبان ديال الدجاج كيف كتشوفوا. صافي وصوبت عويصير ديال l'avocat، جبنا معنا هكا محينشه ديال اللوز، وهذه هي العشيوه ديالنا. ديك التقديه اللي تما مازال ما رصيتهاش في بلاصتها، جبناها معانا. ايوا صافي، كان باقي شايط ليا شوية ديال الحلوة ديال la pêche اللي كنت شاركت معاكم، حطيتها حتى هكا باش نبقاو نقصروا بها هكا مع عويصير. وكان هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، على الله يعجبكم. ما تنساونيش بالدعم ديالكم. السلام عليكم.